شوفوا يجينا، شوفوا بعد الحمام. ذبنا في الحمام. والله ملا تفرشيكة صاحبتي، قديش عندك الحمام؟ عندي عام. واخر حاجة قبل ما نخرج لازمني نتلبس سويقاتي. اسمعوا، انا كل يوم كل يوم وليت نعمل orga rose باللي باش نحكي وباش نشكر وباش نمجد وباش نقول لكم وراو لازمكم تجربوا الريحه، اللون مش normal، مش normal بالحق. راهو ريتو مروه كيفاش، والله la pub حتى جبت التليفون، هي تحكي وانا صورتها، راي شيخت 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 عليها وقالت لي باش ناخو منها. عرفتوا انتم تشوفوا حاجة اما في الدنيا اللون احلى برشا والريحة مش عادية. ملا Orgaflam وملا Orgarose، اما شوفوا الفرق بين الساق هذي وهذي، مش normal. هكا على عينيكم قاعدة نصور بلاش فلتر، اما راهو الضوء ناقص شوية. شوفوا هكا كي تخدموها فيسع فيسع ما تحسوا هكا ساقيكم من اللوطة يبداو rose، رطب على الاخر، والريحة امان، الريحة اللي تخليها في الساقين مش normal. حتى في ساقيك يعرفوا هكا ويسيبوا ريحة خايبة، راهي تنحي لكم كل شيء بالحق. امان طياره. شوفوا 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 يدي، حتى كال rose المحلية راوه ويقعدوا بالقدي بالقدي بالقدي، معناها ما يتنحاوش فيسع فيسع بالحق. طيارة اغزروا، اما تولي ساقيك كيما ال bébé. واحنا زينتنا البنات راه في دينا وسقينا من الاخر، لازم تلاهيو بسقينا، surtout تويكا صيف، حتى كي تلبس talon هكا ديما ساقيك تحسهم هكا محليهم ومزيانين. نجموا تعملوا بها زيد ايديكم، رافقكم، ركايبكم، كيما شفتوا اللي تحبوا انتم. هكا هي crème hydratante pieds، ريحتها بنينه برشا وراهي تشدكم بالقدا، نكته منها تكفي وتوفي.